دونك السلام عليكم. دونك اليوم غنبداو لي زيكزيرسيس ديال لوبتيك جيومتريك. كنا ديجا درنا شابيتر 1 و شابيتر 2 جمعتهم في شابيتر واحد، درنا فيه بزاف د الحوايج. دونك اليوم غنبداو التمارين. دونك بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 1 هو هذا، هو اكزرسيس نيميرو 5. دونك هادشي كان من الارشيف، متفقين ولا لا؟ يعني لي زيكزام قدام وخديت منه هاد ليكزرسيس، يعني فيه ما يتخدم. Donc, un rayon lumineux traverse l'une des faces d'un cube en matière transparente sous une incidence de 45 degrés. Puis rencontre une seconde face perpendiculaire à la première, en admettant que le plan d'incidence soit normal à ces deux faces et que le rayon sorte dans l'air en rasant la face de sortie. Calculer l'indice de la substance de cube ou la calculer l'indice de H réfraction du cube. يعني عندك سؤال واحد بالنسبة بالنسبة الرسم، تعطيك هو الرسم، ياك تعطيك الرسم تعطيك كل شيء، متفقين؟ دونك ها هو الرسم هو هذا، متفقين؟ دونك هذا هو الرسم ديال هاد ليكزارسيس هذا، متفقين؟ هو عاطيك الرسم، عاطيك كل شيء، عاطيك هذه هي اي، هذه هي ار، هذه هي ار بريم، وهذا يعني هادشي رازي، تنقصو غازي، يعني هذاك لو غايون اش ريفراكتي غيكون كونفوندي مع من؟ كونفوندي مع لا فاس اللي كاينه الفوق ديال الكي، متفقين ولا لا؟ مزيان، غنحيدو. دونك بالنسبه ليكزارسيس ياك ولا ها هو الرسم رسمته لك مزيان. دونك هذه هي لونغل اي، دونك هذا هو لو غايون انسيدون، ياك ولا لا؟ اش غيطرى لي؟ هنا عندك لير، دونك هنا عندك لير، وهنا عندك لير، وهنا لير، وهنا لير، وهنا عندك لا ماتيير، يعني واحد الميليو ترونسبار، متفقين ولا لا؟ دونك عاطيك اي هي 45 دوغري، وعاطيك ان ديال لير هي معروف هادي، متفقين ولا لا؟ عاطيك دو دوني فقط، متفقين؟ اش مطلوب منك انت؟ كالكولي لانديس دو ريفراكسيون دو كوب، يعني خصك تعرف، يعني هاد السؤال ماشي تشوف سؤال تحقرو، دونك فيه ما يتخدم. وهذا راه كاين بحالو في السيريه عندكم، السيريه نيميرو 1 بحال هاد عندكم واحد السؤال صعيب بحال هذا. اول حاجه عاطيك هاد الرسم، وعاطيك اي، وعاطيك ان ديال لا ايكال، عاطيك اش لو غايون انسيدون هو هذا، اش غيطرى لي؟ غطرى لي لا ريفراكسيون، هو. دونك بالنسبه د لا فاس هادي، بالنسبه د لا فاس هادي، هاد لا فاس هذا هو لو غايون انسيدون، هذا هو لو غايون ريفراكتي. بالنسبه هاد لا فاس هادي، هذا هو لو غايون انسيدون، وهذا هو لو غايون ريفراكتي. قال لك لو غايون ريفراكتي ياك ولا لا؟ غيكون كونفوندي مع لا فاس اللي كاينه الفوق. اول حاجه اش خاصنا نرسمو؟ لا نورمال، هاد لا نورمال اللي بالاحمر هادي سي اون نورمال. كي تكون لا نورمال مع لا فاس تتكون متعامده، هادوك اللي ترسمهم خط متقطع راه هما لا نورمال. اول حاجه خاصك دير، الا مشيتي رسمتي هاد لا نورمال ياك اللي متعامده مع هاد لا فاس، ورسمتي هاد لا نورمال اللي متعامده مع هاد لا فاس، وطولتي هاد لا نورمال اللي بالقهوي وهاد لا نورمال اللي بالاحمر، يبان لك بان هاد لونغل غتكون، هاد الزاويه غتكون قائمه، راه باينه، راه لوجيك ياك. وعاطيك هاد ار وعاطيك هاد ار بريم، يعني الا كانت هادي 90 ار زائد ار بريم شحال غتولي؟ هي غتولي 90، غتولي بي سور 2. دونك اول حاجه اش غادي نديرو؟ nous allons appliquer la relation de Snell-Descartes. فين غادي نديرو لا غولاسيون دو سنيل-ديكارت؟ غنديرهم في البوين اي وغنديرهم في البوين جي. لوبتيك راه زوين، فهمتيني ولا لا؟ اول حاجه او بوين اي، شنو هي لا لوا دو سنيل-ديكارت؟ هو ان ديال لير فوا سينوس اي تتساوي ان ديال لو كوب فوا سينوس ار، متفقين؟ دونك هذه هي لا فاس، ان ديال هذا في السينوس ديال الزاويه تتساوي ان ديال هذا في السينوس ديال الزاويه. هاهي شنو هي ان ديال لير؟ هي واحد. وشنو هي 45؟ شنو هي سينوس 45؟ هي غاسين 2 سور 2. دونك شنو هي غاسين 2 سور 2 فوا 1؟ هي غاسين 2 سور 2 تتساوي ان سينوس ار. دونك هذه هي المعادله الاولى. قدر يعطيك في ليكزام تمرين بحال هذا، رد البال. طبق لي دابا لا لوا دو سنيل-ديكارت او بوين جي، ياك اش تعطيني؟ تعطيني ان سينوس ار بريم، حيت لاحظ اي راه هي الزاويه ما بين لا نورمال حتى لو غايون، ار هي الزاويه ما بين لا نورمال حتى لو غايون،
ار بريم هي الزاويه ما بين لا نورمال تا لو غايون. شوف بي سور دو الزاويه ما بين لا نورمال تا لو غايون عقل تحترم هاد الترتيب هذا. دونك او بوين جي غنديرو ان ديال لو كيو في سينوس ار بريم ها هي تتساوي ان ديال لير في سينوس بي على جوج. دونك طبقت لا لوا دو سنير ديكارت او بوين اي وطبقت لا لوا دو سنير ديكارت او بوين جي. ها هي ان سينوس ار بريم ها هي شنو هي ان ديال لير هي واحد وشنو هي سينوس بي على جوج هي واحد. دونك واحد فوق واحد هي واحد. هاي هذه هي ليكواسيون الثانيه مزيان. دونك لقينا دو زيكواسيون لقينا ليكواسيون الاولى ولقينا ليكواسيون الثانيه. لاحظ هذه فيها ان وهذه فيها ان يعني خصك تكون عارف كيفاش تخدم. دابخي لا فيغور اش قلت لك قبيله. دونك الا شديت هاد لا نورمال وطولت هاد لا نورمال غتعطيني دي زاويه قائمه. دونك شنو هي ار زائد ار بريم هي بي على جوج. هاي دابخي لا فيغور شنو هي ار زائد ار بريم هي بي على جوج. دونك شنو هي ار بريم جيبها دير هنا غتولي هي بي على جوج ناقص ار. مزيان يلا دخل السينوس هنا ودخل السينوس هنا. الا كانت ار بريم تتساوي بي على جوج ناقص ار دونك السينوس ديال هادي تتساوي السينوس ديال هادي. يلا دخل السينوس هنا ودخل السينوس هنا. شنو هي سينوس ار بريم ها هي شنو هي سينوس بي على جوج ناقص ار راه هي كوسينوس ار. متفقين ولا؟ شنو هي سينوس ار بريم راه هي كوسينوس ار حيت سينوس بي على جوج ناقص ار راه هي كوسينوس ار. دابخي ليكواسيون 3 لا كان سينوس ار بريم هي كوسينوس ار هادي عرفتي منين جبت هاد العلاقه هادي راه جبتها من سينوس او كاري زائد كوسينوس او كاري تتساوي واحد. لا كان سينوس او كاري زائد كوسينوس او كاري تتساوي واحد دونك شحال تساوي سينوس او كاري هي واحد ناقص كوس او كاري. دونك الا بغينا نحيدو الاو كاري غندخلو الجذر. دونك الا دخلت الجذر غتعطيني سينوس ار وندخل الجذر هنا. دونك سينوس ار راه هي جذر واحد ناقص كوس او كاري ديال ار. متفقين ولا؟ وشنو هي كوس ديال ار؟ شوف هنا انت سينوس ار هي جذر واحد ناقص كوس او كاري ديال ار. سينوس ار هي جذر واحد ناقص سينوس او كاري ديال ار بريم. حيت شنو هي كوسينوس ار راه هي سينوس ار بريم. ها هي شنو هي كوسينوس ار هي سينوس ار بريم يعني غنشد كوس ار غنعوضها بسينوس ار بريم. ها هي شنو هي سينوس ار بريم ها هي ان سينوس ار بريم هي واحد. دونك شنو هي سينوس ار بريم هي واحد سيغ ان. دونك شنو هي سينوس او كاري ديال ار بريم هي واحد على ان الكل او كاري. وشنو هي واحد على ان الاو كاري هي واحد على ان او كاري. شنو هي واحد ناقص هنا واحد المقامات. دونك غتولي هي ان جذر غتولي هي جذر ان او كاري ناقص واحد على ان او كاري. دونك نحيدو الجذر تولي جذر ان او كاري ناقص واحد الفوق على ان. شدو ورقه وستيلو خدم. دونك لقينا علاقه وحده جديده. دونك شنو هي سينوس ار هي جذر ان او كاري ناقص واحد على ار. دونك اش يبان لك هنا؟ تيبان لك بان سينوس ار لقينا بان سينوس ار هي جذر ان او كاري ناقص واحد على ار وحنا ديجا عندنا سينوس ار من هنا فيها ان. متفقين ولا لا؟ دونك داب ابارتيغ دو 1 شنو هي سينوس ار هي جذر جوج على جوج فوا ان. هيا جبد لي سينوس ار من هنا هي جذر جوج على جوج فوا ان. وحنا راه عندنا سينوس ار هي جذر ان او كاري ناقص واحد على ان. دونك سينوس ار هي جذر جوج على جوج ان. هادي جبدناها من ليكواسيون الاولى جبدناها من هادي. وعندك سينوس ار هي جذر ان او كاري ناقص واحد على ان. دونك هادي تتساوي دونك اش يعني بان جذر ان او كاري ناقص واحد على ان تتساوي جذر جوج على جوج فوا ان. دونك مشات ان ما ان اش بقات لك جذر ان او كاري ناقص واحد على تساوي جذر جوج على جوج. دونك هنا غير مات رفع هنا او كاري ورفع هنا او كاري غتعطيك ان او كاري ناقص واحد تساوي واحد على جوج. دونك جيب واحد هنا غتولي ان او كاري تساوي 3 على جوج. يعني الا كانت ان او كاري تساوي 3 على جوج ان يا اما تساوي زائد جذر 3 على جوج يا اما تساوي ناقص جذر 3 على جوج. وان ما عمره ما يكون اش ديما ان اكبر قطعه من واحد. ان اكبر قطعه من واحد ياك ان اكبر قطعه من واحد يعني ميمكنش يكون يساوي ناقص جذر 3 على جوج. ان واحد غتساوي جذر 3 على جوج. وشنو هي جذر 3 على جوج هي 1.225. دونك هذا هو التمرين الاول ياك. يعني الا ما كنتيش ضابط الامور ديالك وفاهم كيفاش تخدم ياك وعندك معلومات انا ما غتخرج هذا السؤال. هذا كان فايت محطوط في الاكزام ياك في سؤال واحد كان تحط عليه تقريبا 4 النقاط. يعني جبد لي ان ديال لو كيوب. واضح؟ لاحظ شد ورقه وستيلو خدم حيت كاين في السيريه بحال هذا التمرين حاول تخدمو ياك. هذا هو التمرين الاول بالنسبه شابيتر 1 و شابيتر 2 بالنسبه لوبتيك جيومتريك.